شيخ العرب همام، اهلا بكم في برنامج كلام موزون. في حلقات كده لما تسمع العنوان بتاعها تقول دي حلقة مش مهمة، مش هتفرج، بس لا، دي حلقة مهمة جدا وتاريخ مصر كله هنحكي فيه، واتفرج وشوف بنفسك. لما تروح الأقصر المركز الغربي قامولة هتلاقي قبر مكتوب عليه هذا مقام المرحوم شرف الدولة همام ابن يوسف ابن أحمد ابن محمد ابن همام الهواري عظيم بلاد الصعيد. لما تشوف الكلام المكتوب الكبير قوي ده تقول ده كان سلطان أو والي، لكن هو ولا كان سلطان ولا والي. أمال مين عظيم بلاد الصعيد ده؟ وإيه سبب الألقاب الجامدة دي؟ يلا نشرحها مع بعض. لكن لازم الأول قبل ما أقول أي حاجة ننسى اللي شفناه في المسلسل بتاع همام خالص، لأنه بعيد جدا عن الواقع، لأن المسلسلات بتبقى محتاجة شوية تشويق ودراما. إحنا بقى بنشيل كل الدراما والتشويق ده وبنقول الواقع. تعالوا نحكي حكايته بقى. الهوارة دول من أكبر قبائل مصر والوطن العربي، وصلوا مصر من بلاد المغرب في عصر الدولة الفاطمية، وقعدوا في البحيرة وكتروا وكبروا جدا في البحيرة لحد ما جه المماليك، والمماليك والهوارة ما اتفقوش مع بعض خالص. الهوارة كانوا شايفين ان المماليك شوية عبيد جايين من شرق اوروبا وغرب اسيا ونطوا على السلطة وخدوا العرش، وكمان بيفرضوا الضرايب والاتاوات على الناس بالباطل، وهم فعلا كانوا عبيد. والمماليك دول بقى عاوزين لهم حلقة لوحدها نبقى نشرحها بعدين. فالعرب بقى اللي منهم الهوارة قالوا ايه شوية العبيد دول اللي هيحكمونا ويتنططوا علينا، هروهم ثورات. وما كانش حد بيكل من عمل الثورات، كل شوية ثورة. والمماليك بقى مع كل ثورة كانوا الهوارة بيعملوها في الدولة كانت بتعمل حملات تأديب العربان وتجبرهم يسمعوا الكلام ويدفعوا. طب فين المصريين بقى من الخناقات دي اللي بين الهوارة والمماليك؟ المصريين يعني كانوا الفلاحين اللي بيشتغلوا بالسخرة عشان يزرعوا الأرض اللي كانوا بيتقسموا على خيرها المماليك والهوارة، مع ان الأرض دي أصلا بتاعت المصريين. طول عمرنا غلابة يا عيني. وفضلت الخناقات دايرة بين المماليك والهوارة مئات السنين، ولا دول بيكلوا ولا دول بيملوا، لحد ما جه الأمير برقوق وبقى قائد جيش المماليك، وقال لهم هي ايه الدوشة اللي جاية من البحيرة دي؟ قالوا له دول الهوارة دايما عاملين صداع في دماغ الدولة. قال لهم لا طبعا، مفيش أدب يبقى نتأدب. ده أنا برقوق، تحس إن الاسم بسكوتة بس هو بيعور وبيجيب من الآخر. وطلع برقوق على البحيرة وعمل في الهوارة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت، قطعهم. فالهوارة قالوا خلاص يا عم كفاية، هتخلص علينا، طلباتك ايه واحنا نعملها لك؟ قال لهم انا مش عايز اسمع صوتكم تاني ابدا، انتوا تاخدوا اللي باقي منكم بربطة المعلم وتتنفوا على الصعيد في حتة هناك في الصحراء اسمها جرجة، تروحوا تقعدوا فيها لوحدكم وما اسمعش صوتكم خالص. قالوا له حاضر يا برقوق، مش قلتلكم بيعور وبيجيب من الاخر. وسافروا جورجيا سنة 1380. وخدوا بالكم دول كانوا 24,000 نسمة، يعني محافظة في نفسهم. يا ريتك يا برقوق ما تنصحت، ده انت كده خدمتهم خدمة العمر. الهوارة كانوا شاطرين ودماغهم حلوة جدا وشغالة قوي كمان. وأول ما حطوا رجليهم في جرجة اللي ما كانش فيها صريخ ابن يومين، بنوا وعمروا وزرعوا والفلوس جريت في ايديهم زي الرز، وبقوا اقوى من الاول كمان. لا وايه، كلهم متجمعين في مكان واحد، يعني قوة بحق وحقيقي. ورجعوا يقولوا المماليك دول عبيد، وانتوا ايه فكركوا بالموضوع ده يا هوارة؟ قالوا لا، دول ما يحكموناش، دول شوية عبيد ما ينفعش يحكمونا. وبدأوا في عمل الثورات تاني، بدأت ثورة لحد
1517. طبعا عارفين التاريخ ده كويس، لان المماليك اخدوا الصابونة في الوقت ده، في التاريخ ده. ليه بقى؟ لما هب عليهم والعثمانيين والهوارة كانوا زي السمنة على العسل، عدوي صديقي، معروفة دي طبعا. حتى لما طومان باي راح لهم وقال لهم ما تيجوا نحارب العثمانيين سوا، دول غزاة ومحتلين. قالوا له مع نفسك يا حبيبي يا ابن العبيد، على الأقل العثمانيين مش عبيد زيكم. وجه السلطان العثماني سليم الأول وقال كل شبر في أرض مصر بتاعي. يا راجل احلف. والله كل شبر في مصر بتاعي، وعشان ما نزعلش بعض هنعمل لكم نظام الالتزام. طب ايه هو نظام الالتزام ده بقى؟ اللي هو احنا ما بنشتغلش قطاعي وما بنلمش فلوس قطاعي. كل منطقة بقى لها كبير واحد يزرعها ويورد لخزانة السلطانية العوائد بتاعتها. الحكاية دي جت لمين على الطبطاب؟ للهوارة طبعا. دول خدوا لهم يجي 224,000 فدان في الموضوع ده، عشان يبدأ أسطورة الثراء الفاحش للهوار اللي بقوا حرفيا أغنى وأقوى قبيلة في الصعيد كله، وأميرهم هو أمير الصعيد كله، وتاني أهم شخص في مصر بعد الحاكم. عايزين نعرف مين شيخ العرب همام ده بقى؟ همام بن يوسف الهواري. أغلب الظن إنه اتولد في 1709. اتولد وبقه معلقة دهب، حرفيا اتولد في فرشوط في قنا. اتولد ببقه معلقه دهب بقى ازاي؟ لانه كان ابوه الحاج يوسف شيخ مشايخ الصعيد وامير الهواره، ودي لوحدها كفايه اراضي واملاك بالهبل. وكل ده ورثه همام عن ابوه الحاج يوسف بما فيه مشيخه الهواره. بس همام بقى كان راجل طموح. هو انا مش عارفه الحقيقه الطموح هيروح فين بعد كده وبعد كل الاراضي والاملاك اللي عنده دي، بس هو كان طموح. كان اللي وصل له الهواره ده كوم، واللي همام وصل له كوم تاني خالص. واول لما مسك مشيخه الهواره قال الاراضي اللي ملهاش اخر دي مش كفايه، انا عاوز اي حته ارض في الصعيد تبقى بتاعتي، واي حته ارض عينه تيجي عليها كان بياخدها وبيشتريها، مش بالعافيه لا سمح الله، لا ده كان بيقول للفلاح من دول يا تبيع لي حته الارض دي عن طيب خاطر وتاخد حقها وبزياده شويه وتبقى صاحبي وحبيبي، او ما توافقش براحتك وما تبيعهاش وما تسمعش الكلام، وهحاصر الارض بتاعتك من كل ناحيه، وفي الاخر هضطر برضو تبيعها لي، بس ساعتها ولا هتبقى صاحبي ولا حبيبي وهتبقى خسرتني. طب هو مين يقدر على عداوة أمير الهوارة؟ نبيع طبعا. حتى المماليك اللي كانوا باقيين وقاعدين في الصعيد اشترى منهم أرضهم كلها، وبقى همام يملك الصعيد كله حرفيا من منيا لحد أسوان. والله يا جماعة الطموح حلو فعلا. كفايه ان اقول لكم ان التيران اللي بتدور السواقي للاراضي دي كلها كانوا 12,000 طور. طب الاراضي الطويله العريضه دي مش يلزمها حد يحرسها يا شيخ همام؟ طبعا احنا نعمل لنا جيش صغير كده خصوصي على قدنا، يبقى في حوالي 35,000 مقاتل كده بسلاحهم. يعني كده الشيخ همام عمل دوله جوه الدوله، دوله الصعيد، وهمام هو الحاكم الفعلي فيها. دولة لها أمير وجيش وميزانية، يعني اكتفاء ذاتي. ده كان بيعمل مجالس فك النزاعات وبيفصل بين الناس، وهي دي بقى اللي بيتقال عليها قعدة العرب. بس الشهادة لله كان كل اللي له حق بياخده، ولا يمكن أبدا يظلم عنده حد أبدا. وكان كريم جدا، كرم مالوش حدود، كرم مش عادي. وقلل الضرايب على المصري الغلبان اللي كان بيشتغل فلاح،
وحماهم من السرقة والنهب اللي كانت بتحصل لهم قبل كده على ايد قطاعين الطرق والهجامين. ده غير انه كان راجل تقي جدا. ده عمل حتة مسجد في فرشوط، مسجد فرشوط الكبير، تحفة معمارية. فالناس كانت بتعشق همام عشق، وكلمته كانت زي السيف بتمشي على الكل. ده كلمته كانت بتمشي على الوالي العثماني نفسه اللي ما كانش يجرؤ يعين حاكم على جرجة. وجرجة دي اللي هي الصعيد وقتها من المنيا لحد أسوان، اللي هي أراضي همام كلها. واللي كان بيختار حاكم جرجة الهوار. ولو الولي فكر بس انه يجيب حاكم على مزاجه يقول له طب اخبط دماغك بقى في الحيط، شوف مين هيدفع لك الضرايب. اقول لكم التقيله وصلت قوه همام وتقله انه كان بيتعامل مع السلطان العثماني ذاته بشكل مباشر، منه له على طول. علاقته بالسلطان كانت احسن من علاقه الوالي بالسلطان، علاقة قوية جدا. واستمر الحال على كده سنين وسنين، وهمام عمال يكبر ويكبر ويشتري في أراضي مش عاتق، وبقى أكبر وأهم اسم في الصعيد كله، لحد ما ظهر مين؟ علي بيك الكبير. مش قلتلكم كتير من تاريخ مصر في الحكاية اللي هنقولها دلوقتي؟ علي بيك الكبير ده يا جماعة كان عبد مملوك للأمير إبراهيم كتخدة، بس هو إيه؟ كان واد جن، وكان فعلا مسميينه الجن علي. ركوب خيل إيه؟ ولعب بالرمح إيه؟ وضرب بالنار، بس إيه اللي يخلي واد مملوك زي ده يفكر في حكم مصر أصلا؟ بس عموما اللي يهمنا إن علي لما حب يحكم مصر جري على مين؟ على الشيخ همام طبعا، وقال له تعالى بينا نطير حسين كشك شيخ البلد واركب انا مكانه. قال له طب انت هتبقى شيخ البلد ومستفيد، انا بقى هكسب ايه؟ قال له هديك امتيازات اكتر. قال له مش كفايه، هعترف لك باماره الصعيد. قال له احنا معترفين بيها اصلا. طب ايه اللي يرضيك يا شيخ العرب؟ قال له في حته ارض كده بتاعتك في منفلوط انا عيني عليها. ايوه يا شيخ العرب، بس دي كل ما املك في الدنيا، وبعدين دي حته ارض كبيره. قال له والله بشوقك بقى. قال له مش هنختلف يا شيخ العرب، حلال عليك حته الارض. قال له وانت حلال عليك حكم مصر. وطيروا كشك وبقى علي بيك الكبير شيخ البلد سنة 1767. نركز في التاريخ ده عشان هما سنتين والدنيا هتتقلب. بس عايزة اقول لكم ان منصب شيخ البلد ده كان هو الحاكم الفعلي لمصر. وعلي بقى اول لما حط رجله في الحكم قال بسم الله الرحمن الرحيم، فين الناس اللي ساعدتني عشان اوصل للحكم عشان اخلص منهم واخلص عليهم. اي حد كان ممكن يشكل خطر ولو في المستقبل على حكم علي كان بيتعمل منه كفته، حتى لو اقرب الناس له. وكده ما بقاش فاضل قدامه غير قوتين، العثمانيين بره وهمام الهواري جوه في الصعيد. هنتكلم دلوقتي على اللي عمله في همام الهواري. همام كان قاعد في الصعيد بتاعته مظبط نفسه على الاخر، ده هو اللي موصل شيخ البلد بايده للحكم، فالدنيا تمام وما فيهاش قلق خالص بالنسبه له. ده حتى لسه واخد حته ارض في منفلوط من علي بيه. ده همام قشط علي على الاخر. ما هو ما كانش يخطر في باله ان علي ده ممكن يفكر انه يخلص من كبير الهوار همام. بس علي ده بعت جيش جرار سنة 1768 بقيادة محمد بيك أبو الدهب قائد الجيوش نفسه، وده راجل قصة لوحده برضه. وعلي قال له بقول لك ايه، خلص لي من الراجل اللي قاعد في الصعيد ده ومش همه حد ده. بس همام برضه كان ذكي وفهم اللي فيها على طول، واول لما لقى محمد ابو الدهب دخل عليه قال له والله ما انت تعب نفسك ولا تمد ايدك على سلاحك، اؤمر طلباتك ايه؟
قال له تتنازل على كل الأراضي اللي معاك، وكرما مننا يا سيدي هنسيب لك أرضك في قنا وأسوان. همام قال له بس كده؟ أنت تؤمر، طلباتك أوام. وأقول لك حاجة كمان، خد حتة الأرض دي كمان هدية مني ليك. علي بيك اتغاظ قوي، بقى كده يا همام تبوظ لي الخطة؟ طب بقول لك ايه، المماليك اللي عندك وفي حمايتك في دولتك دي وقاعدين في حمايتك يلزموني، اطردهم حالا احسن لك. همام قال له خيانة؟ لا ماليش فيها. وراح همام على رئيس المماليك وقال لهم علي بيك عاوزني اغدر بيكم، وانا راجل صعيدي وكله الا الخيانة والغدر، معايا نطير علي بيك الكبير؟ قالوا له معاه نطير علي بيك الكبير. طب خدوا الرجاله والسلاح وانزلوا احتلوا اسيوط من رجاله علي، وناخد بعضنا بعد كده بربطة المعلم ونطلع على القاهره، وزي ما طيرنا كشك نطير علي الكبير. بس يا همام الكبير كبير، هو جيش همام احتل اسيوط فعلا؟ فعلي قال لا، إذا كنت أنت كبير فأنا أكبر منك، ده أنا علي الجن برضه. وراح بعت له جيش بقيادة أيوب بيك حاكم جرجة، بس الراجل راح لقى الدنيا مولعة على الآخر، فبعت لعلي وقال له الحقونا. راح بعت له جيشين كمان بقيادة خليل بيك وإبراهيم بيك. قال لا مش كفاية، احنا نبعت له محمد بيك ابو ده اللي هيخلص ويجيب من الاخر ويجيب الناهيه، ده قائد الجيوش. وبعدين الراجل لسه واخد له حته ارض يا علي هديه من همام، ليه تحرجوا مع همام؟ طبعا يا جماعه جيش المماليك والهواره اتقطعوا، دول 4 جيوش حته واحده. يا جماعه ما هو طبيعي ان يبقى في فرق بين الجيش الرئيسي وبين الجيش الخصوصي، ده جيش الدولة وده جيش خصوصي، أكيد لازم جيش المماليك والهوارة يتقطع. علي بيك مش يتهد ويقول خلاص أنا قطعت جيش همام، لا، ده قال لمحمد بيك أبو الدهب اطلع على فرشوط وهات راس همام نفسه. اخص عليك يا علي، تصدق عيب عليك يا علي. محمد أبو الدهب لما وصل فرشوط وحاصرها قعد يفكر، هو احنا ليه ما ندخلش البلد قبل النوش والضرب ومن غير اي خسائر؟ طب ودي هتعملها ازاي بقى يا حلو؟ فكر في الخيانة. يا عم خيانة مين؟ مين ده اللي هيخون شيخ العرب وعظيم بلاد الصعيد همام الهواري، واللي خانه اقرب مليه، واللي خانه ابن عمه وجوز اخته وقائد جيوشه اسماعيل الهواري. ابو الدهب كانت دماغه دهب فعلا، اسم على مسمى. واول لما قابل اسماعيل الهواري قال له يا اهلا بكبير الهواره، قال له لا كبير الهواره موجود واسمه همام. قال له لا ده كان زمان، من النهارده مفيش همام، انت همام، قصدي انت كبير الهواره، وتبقى كبيرها رسمي وباعتراف الدوله لما تنسحب انت ورجالتك. وانسحب اسماعيل ورجالته وكسب همام بطوله يا قابل ابو الدهب. همام بقى لما عرف ان اقرب حد له خانه اتقهر وزعل جدا، حقه بصراحه، لكن لحق نفسه بسرعه وخرج من فرشوط وطلع على كاموله في الاقصر. وتخيلوا ان الراجل اللي امتلك الصعيد كله وكون دوله جوه الدوله في الاخر يموت من الحزن والقهر والحسره. الخيانه صعبه مفيش كلام. ومات همام ابن الهوارة في نوفمبر 1769 عشان تنتهي قصة واحد من أقوى وأشهر ملوك الصعيد، وتنتهي من بعده أسطورة الهوارة. لو عجبتكم القصة ما تنسوش اللايك والشير للقناة.